مهدي عبد الكريم أنه الكعكة التي قسمت أخيرا في مجلس النواب وصار الصراع من أجلها بين الحاكم الزاملي وبين الحلبوسي وبين هذه رئاسة اللجان التي أعطيت إلى واحد حاط الكاس مال الخمر يمه يشرب، وإحنا أولادنا راح ضحت ابن الجنوب والوسط ونطى رجله وإيده. منو هذا اللي مخلي كاس خب بعد معروف البرلمان مخليه له؟ اي برلماني حاط قدامه مشروب في شهر رمضان وحاط كاس قدامه يشرب مشروب؟ اي نعم من لجنة النزاهة يعني واحد الطاولة المالية هذه اصلاح مال السيد مقتدى الله حفظه. هو بهذه الطريقة هو الان لابس عمامه. انت ما موجود هو لابس انا كلش انت ليش ما تجي؟ لابس عمامه ويمثل الحوزه العلميه وابوه مرجع. انت ليش ما تحضر؟ المسلمين يعني كان في وقته يعني طارح نفسه الشهيد محمد صادق الصدر، يجي ابنه وابن الحوزه ويشوف واحد رئيس لجنه حاط البيك قدامه وهو هذا الثلاثي فرحان. شنو دخله؟ هو بالثلاثي، هو متحالف مع الثلاثي. شنو هذا الثلاثي سيد مقتدى انه يقول لك انا جاي امشي بعمليه سياسيه مو سلوكه الشخصي ما له دخل. لا شوف انا راح اقول لك شيء، اذا مو سلوكه سياسي لا عاد وين صار الامر معروف انه على المنكر يصير واحد يجيبه هو يعترف دائما يقول احنا اخذنا رشاوى واحنا اخذنا كذا وقبضنا هالقد وانا مستلم ويجيبه مره ثانيه يخلي يقول لك يعني هنا وكافي. لا هاي حديثا دا تحدث حديثا الان هاي مال ايام. حصه مكون تصير حصته سيد مقتدى شنو دخله؟ اقول لا يجي يتحالف مع هذا المكون ويمد ايده له ويقول انا رجل مصلح مو انا يريد يقول انا انت ليش عايف المجلس ما يريدنا؟ ليش ما تجي تقعد وخذ الجانب؟ ما يريدنا يقول انا ما اريدكم. ما هو دي يقول هالشكل دي يصرح علني يقول انا ما اريد. انت شاركت باللجنه وبالاجتماع وما اخذت الجانب؟ استاذ عبد مهدي استاذ عزيزي هسه الان احنا نروح له دائما للحنانه ونروح نسلم عليه ونقعد وياه ومجرد انه نروح يغسل يوصل المغسله يطلع له تغريده سماحه السيد لا شرقيه ولا غربيه اغلبيه وطنيه وارحق ربعك. هسه ادري هذا مو كلهم جابنا صار اشهر بهذه الطريقه ثم اخر شيء لا كلها لا اوافق وراح طانا 40 يوم 30 يوم زادها 10 زين.